سمعوا هذا المنافق، هذا الصحفي المنافق، هذا المنافق. سمعوا. تنظيم المغرب منافق من الدرجة الاولى، اكتشفته. بعض مباريات مونديال 2030 وبحد ذاته فضيحة. الأخيرة محاولات بائسة ويائسة من أجل الاستيلاء على الإرث والتراث والموروث الجزائري، لأن الفيفا هيئة دولية كبيرة، الكل يلج إلى موقع الفيفا. شفنا ملاعب ليست موجودة على أمر الواقع، وهذه الصور توضح ذلك. نعم، ملاعب عبارة عن فوتوشوب وأقلام تلوين. سمعتوا هذا المنافق، هذا واحد المنافق كبير، هذا من تبهدلوا وتفضحوا مع العالم، لانه هنا كان يقول الكارطون ومنا وما غاديش يوصلوا، وكان ملعب مولاي الحسن، شوف ملعب مولاي الحسن كانوا يهضروا عليه يقول لك راه حفره وما غاديش يكمل. تعرفوا النفاق خاصو يبقى شاد فيها، لانه الكذاب خاصو يبقى غير كذاب. سمعوا هنا البارح واش قال في واحد الحصة على هذه الملاعب، سمعوا. ملاعب الذكاء راك بنيتها انت بالغباء الاصطناعي، ماشي الذكاء الاصطناعي، انت درت ترميم فقط للملاعب وتقول انه في 10 اشهر بنينا ملاعب. يا اخي انت سمحوا لي علموا هذا، ما بين انت تستحمر في من؟ تستحمر في الشعب المغربي ولا في الناس؟ حنا اذكياء الحمد لله، رانا نخموا بعقولنا ونعرفوا يعني الملاعب، حتى وان ما كناش مختصين، يعني مختصين ولا بطلة في هذا الشيء يعني تاع بناء تاع الملاعب وكذا، لكن حنا نعرفوا شوية، رانا نقراو، رانا نطلعوا، عندنا مواقع، عندنا انترنت، عندنا. سمعتوا هنا واش قال؟ هنا قال لك اسيدي هذا غير ترقيع، اروح نفهمك ونقريك بالخشيبات، لانه انت بغل وانت عايش في واحد الزريبه ديال الاعلام، وانتم هما اللي خرجتوا على البلاد. تفرجت هاد les photos هنا، درت جبت لك من جوجل، ياك ما غاديش نعطيك شي حاجة، خرجت لك من جوجل، دخل لجوجل دير بداية الاشغال ملعب مولاي الحسن من كان حفره، وانتم بنفسكم قلتوا راه حفره، ومن تما بنفسكم قلتوا هذا بالذكاء الاصطناعي وما يكملش. هنا بداية الاشغال ديالو كان حفره، ياك واحد ما عرفت غادي هنا بدات مولاي الحسن، ملعب مولاي عبد الله بداو حتى هو محفره، لا من الارض طلعوا من الارض، ملعب الباري طلع من الارض، ملعب الاولمبي طلع من الارض، ملعب طنجه طلع عالمي من الخيال العالمي اللي الصحف ديال اسبانيا دهشت منه، هاد الملاعب كاملين. ولكن انت بقوة الصدمة اللي شفت هاد الملاعب وشفتهم كيفاش تجنزوا تخدموا في ظرف قياسي، بغيتوا زعما وزاد القشع عطاكم في البرلمان سماكها لكم، بغيتوا تقلبوا هذاك الحوار وتردها بلا ترميم وكذا منا وتعصر. اروح نقريك الا بغيت نقريك، اروح نقريك ندير انا وياك تحدي، اروح نقريك بلا الملاعب هذو ديماراو من الارض. بصح نتوما اكبر، لانه العالم كامل يشد المغرب بالملاعب لكم اللي ما راضيينش باش تعرفوا بالحقيقة، لان انتم تعرفوا انت يا رخيص. اروح نبدا لك من الارض، نروح نبداو لك من الارض، نبداو انا نديروا انا وياك تحدي، ها، ونهضروا كلام الصح. بصح من باغي تفوتها زعما ومنا والتطبيع، وجيت تهضر في التطبيع في السياسة ودخلتها بزاف الحوايج في هذاك البرنامج. شاوش اروح نرد عليك. شوفوا هذا ديال شاوش، هذا ابراهيم شاوش كيفاش ما راكش واجد ومساكن يديروهم في وهما مساكن هذاك هو حابين. دوك انت واحد يحب يعرضك للعرس، قيس les moyens تاعو. دوك انا يعرضك للعرس قيسو، انا ما نقولش واش يحط كليت وين بت هذا العرس الليلة وفاتت. ولكن انا باش تعيط لي انت في التليفون ولا تبع ولا دير لي فيديو انايا تاع اوتيل 5 étoiles وما على باليش، من بعد ندخل داخل باش نبات القطرة لا لا لا. اليوم انا نقول لك حاجة، احنا نقولوا لا غالب الا الله، ولو كان ماشي ربي حاب يكشفهم ما يستضيفوا الملحق، ما تصب الشتاء، ما يلحقونا الفيديوهات، كلش ربي راهو داير وراهي مسطرة. Tu penses انت بلي دوكا ربي واحد يخدع الاسلام ويمشي مع اليهود ياك ينصروا ربي؟ لا، باينة بلي ما ينصرش ربي. ربي ينصر عبده كي يمشي مع الحق، صح ولا لا؟ لا. Donc حنايا مازال نزيدو نتفرجوا مهازل ومازال. انا قلتها، انا ليا قلتها ça fait longtemps. ابراهيم شاوش هذا، ابراهيم شاوش هذا manager، كان لاعب كبير ومشى كان لاعب صغير باش كبير، كان لاعب كرة قدم وكان déjà لعب مع مولودية العاصمة وكان لعب مع الوداد ومشى للمغرب شحال مرة مشى للمغرب. واليوم من راه القناة ديال حفيظ الدراجي وديال وليد صادي وتابع لهذوك العصابة هذو ديال كره القدم، راه خدام مع هذه العصابة، يعني خاصو يدافع عليهم لانه هو manager ديال اللعابه باش يخليوه يخدم ويبيع ويشري في اللعابه. راكم فاهمين. انا نحط لكم شي في الطابله. انتم يا ابراهيم شاوش، مع انت manager وخدام تبيع وتشري في اللعابه، جاي خصك تهضر في المغرب باش يخليه لك الخبيزه. اما لو كان تولي ما تهضرش في المغرب وكذا منا وديها في سوق راسك وتدخل سوق راسك وتخدم normal، وانت عارف بلا الحق بلا الملاعب تبناو من الارض، وعارف بلا المغرب fort عليك في البنية التحتيه، وباش ما دير باش تبقى بعيد على هذه الفتنة هذه اللي دخلت فيها، تبغي تدخل راسك في الفتنة بالعاني، غير باش سيادك يخليوك والعصابه اللي خدام بها كره القدم يخليوك تتبيع وتشري في اللعابه وتروج في اللعابه كي بغيت، لانه انت déjà جاي للمغرب وشايف المغرب وكنت تمشي وتجي علاش بالعامري ما يخرجش يهضر في المغرب؟ علاش اللعابه الكبار ما يخرجش يهضروا في المغرب؟ كاع اللعابه ديال الجزائر القدام ما يخرجش يهضروا في المغرب. بن شيخ، علي بن شيخ، وديما يتجنب، يهرب يهرب ويهضر غير بالحق على المغرب. ولكن انت امين رخيص وخدام في واحد هذيك DZ News ديال الرخاص، ديال اللي بحالك، العصابة اللي بحالك ديال الاتحاديه، c'est normal غادي تهضر وخاصك تطيح في المغرب وخاصة ما نمشيوش وراهم غيديروا تعراقيل ومنا والتطبيع وهضرت هذا تاع. شوف، طلع المستوى ابراهيم شاوش، راك راجل، طلع المستوى، طلع المستوى. انا شفت الفيديو ديال كاع شفتو، ما بغيتش نفوتهم هنايا لانه انت رخيص. نفوت الفيديو ديال واحد رخيص؟ كون جبرت نفوت الفيديو ديال واحد راجل، راجل يهضر ما يخلي ما يدخلش في الفتنه. ولكن انت من رخيص وانت شايف الواقع. وروح سول صاحبك اليوتيوب اللي انت عارفها، ابراهيم شاوش، سوله المغرب والبنية التحتية والملاعب. روح سوله فوقاش ديماراو هاد الملاعب. ياك انتم عارفين بالملاعب ديماراو محفره، وجيو تكذبوا على الشعب في les plateaux، لانهم انتم ماشي رجال. وجات فيكم الرجله نقول كلمة الحق وغادي اشوف. والمغرب راه يشهد له العالم. راه البارح دارت مقابله ما بين الكونغو ونيجيريا، الكونغوليين والنيجيريين كاع فرحانين، العالم كامل شاهد لهم، افارقه كاع شافوا الملعب. قال لك pelouse، قال لك tapis، ملاعب عالميه، وتجي انت باغي تنقصها باش يرضاو عليك شوية هذوك العصابة اللي راهم شادين الاتحاديه. كونكم رجال يا صاحبي، كونكم غير واحد الوقت. شوف، غادي ماشي بعيد ان شاء الله ممكن تصلح الاوضاع وكل شيء يتصلح، غتوليو دايرين فيها هاك هذوك les plateaux وتشوفوا ما غادي تشوفوا واش تهضروا على المغرب بالخير. بسيف عليك غادي تهضر على المغرب بالخير، لانك صافي غادي تتبع وصافي، انت تتبع غير من مواجهتهم راكم تابعينها. بصح لو كنت راجل يا ابراهيم شاوش، اللي انت معروف زعما لعاب ومنا وما شاء الله كنت معروف كرة القدم، اقول كلمة الحق، ما تسبش الناس، ما طيحش الهضرة في البلاطو. والكاف ومختطفه والفيفا، الكاف والفيفا شافوا المغرب خدام على راسو، خدام في الميدان، هما رضخوا المغرب لانه المغرب يخدم. انت ما تخدمش، انت تخدم غير بفمك، انت قاعد عاطينا غير الفهامات، وشافوكم نهار كامل وانتم وتكذبوا على عباد الله. واش انت من تجي تقول لي ملعب عادو ترميمو، هو ملعب بدا من الحفره، وانتم عارفين في الجزائر كامل، الجزائر عارفه بان الملعب ديال مولاي الحسن بدا من الارض، لانه كل شيء شافوه وكل شيء متبعينه. وتجي انت باش غادي تضحك على الشعب، والشعب عارف بان الملعب هذاك بدا من الارض، ملعب البريد بدا من الارض، ملعب مولاي عبد الله بدا من الارض. ما تكذبوش، قولوا غير كلام الحق، العالم كامل شايفه. بصح انت ما باغيين تقولوا، باغيين تكذبوا باش لعل وعسى يعطوكم ميمي وتمشيو تبيعوا اللعابه وتجروا في اللعابه. ها هو الصراحة وهذا هو الحقيقه. عدلوا شويه، طلعوا شوية المستوى، ووقفوا شوية كي الرجال وقولوا كلام الحق. ما تجيوش تبقاو ترميو في الاكاذيب منا ومنا، gauche droite، غير باش يرضاو عليكم في les. واصلا هما هذوك اللي دايرين والله ما راضي عليك، لانه عارفك بالله انت اصلا راك دير هادشي هذا. يقول لك غدوه يدور فيا انا، اللهم يجمع ويطوي. هاي الملاعب بداو من الارض، العالم كامل عارفها، ويجيو ترميم، واحد يقول لك غيديروا تعرقلات، واحد يقول لك اش دير تعرقلات. اخويا، اش دار فيك؟ عندك في رجليك راك غادي توصل، ما عندكش في رجليك قعد تشمش وتاكل التبن. من الاخر، اين من حشموا منكم؟ ما عيقتوا بساليتوا، منافقين من الدرجة الاولى. انسان بنادم في الاولى قال كارطون، الناس بنات الملاعب، وقفت الملاعب وخدمت وطلعت المستوى العالي. لا لا، ترميمات ومنا يا الهضرة كي داير ديال البقر الخواز. والله الا كرهتونا كوارع عايش ركضوا بهذيك الكوارع وتكذبوا على عباد الله وتكذبوا على، والشعب عارف، الشعب راه عنده الانترنت. واش رديتوا الشعب ما قاريش الانترنت؟ واش رديتوا نحن ما نشوفوش الانترنت؟ راك في واحد الوقيته في 2025 ابراهيم شاوش، انت وهذاك اللي معاك ما عرفتش سميت، راكو في واحد الوقيته راه كاين الانترنت، كاين العلماء، الناس كاع تعرفوا واش واقع في العالم. انتم الناس بدات معاهم من الارض وهما تابعين ملعب مولاي الحسن حاضيينو تكمل، وتجي تقول لهم لا لا غير ترميمات. تحشموش، تشوف. حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. نقسم لكم بالله الا ما تخرجونا من، لان بنادم راسو مكربع، يشوف في الحاجة ويكذب عيناني في وجهه. نتوما تشوفوا في الحاجة وتكذبوا. ها بزاف. هاي ترجلوا شوية ووقفوا شوية وبدلوا شوية هذاك الاسلوب ديالكم وتحسنوا شويه، لعل وعسى الكره تزيد ولا لعل وعسى البلاد. راه فهمت انا ولا ما. يلا، السلام عليكم، تهلاو في راسكم، الى فيديو ان شاء الله.